ترعرع في حي شعبي كباقي أبناء مدينة وجدة. صراحة مدينة وجدة ما كانش فيها عدة طبقات، هذا حي راقي، هذا كنا كنعيشو كلنا تقريبا واحد الأحياء كلها كانت بحال بحال، طبقة متوسطة، كان التعايش، كان التقارب، كان التآزر ما بين السكان المواطنين الجيران. يعني هذا هو اللي خلى بيوي بن كيبقى ديما هذاك الانسان بسيط ومتواضع السكان الاخوان ديالو ديال مدينة وجدة. الصراحة العمل السياسي جا صدفة، ولكن الحراك اللي عرفه المغرب ما يسمى بالربيع العربي هذا هو اللي حفزني باش ندخل للعالم السياسي، لان فعلا المغرب كان محتاج للرجالات ديالو والولاد ديالو والاطر ديالو باش خصها تشارك في العمل السياسي وخصها تجاوب مع الدستور الجديد. وكان هذا هو السبب اللي خلينا باش ندخلوا للتغيير.